امرأة عجوز عقيم تضحك من شدة الدهشة حين تبشر بغلام يولد لها رغم كبرها وكبر زوجها. فمن هذه المرأة؟ وما القصة التي تلي ذلك؟ إنها بداية قصة إسحاق ويعقوب عليهما السلام من ذرية إبراهيم الخليل. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. بعد قصة لوط وإسماعيل عليهما السلام، نعيش اليوم قصة إسحاق ويعقوب عليهما السلام ابن إبراهيم الخليل وحفيده وأجداد أنبياء بني إسرائيل. كان إبراهيم الخليل وزوجته سارة قد بلغا من الكبر عتيا ولم يرزقا بولد، وكانت سارة عاقرا لا تلد، فانقطع أملهما في الذرية بعد طول العمر. وكان إبراهيم عليه السلام رغم تقدم عمره لا يزال مستمرا في دعوته إلى التوحيد، مضيافا لكل عابر سبيل، يستقبل الغرباء بالطعام والترحاب رجاء الأجر والمثوبة. وفي يوم من الأيام نزل على إبراهيم ضيوف كرام، وهم ملائكة في صورة رجال، جاءوا يبشرونه بغلام عليم سيولد له، ثم من بعد ذلك الغلام حفيد آخر. فسمعت سارة البشرى فتعجبت وضحكت دهشة، إذ كيف تلد وهي عجوز وزوجها شيخ كبير؟ فأخبرها الضيوف أن هذا الأمر يسير على الله رب العالمين، وأن اختيار بيت إبراهيم لحمل الرسالة فيه بركة عظيمة. فتحققت البشرى، وولد إسحاق عليه السلام لإبراهيم وسارة فرحا عظيما بعد يأس طويل. وكبر إسحاق عليه السلام في بيت النبوة، فحمل راية التوحيد من بعد أبيه، وأقام في الأرض المباركة بالشام داعيا إلى عبادة الله وحده، مقتديا بسيرة أبيه في الصبر والإحسان. ولم يقف العطاء عند إسحاق، فقد من الله على إبراهيم بنعمة زائدة، فرزق إسحاق بابنه يعقوب، فكان حفيدا صالحا زاد الله به بيت إبراهيم خيرا فوق خير. ونشأ يعقوب في كنف أبيه وجده، فتشرب منذ صغره عقيدة التوحيد الخالص، وتعلم منهما الصبر وحسن التوكل على الله في كل أمر. وشب يعقوب عليه السلام، فاختاره الله نبيا كأبيه وجده، سائرا على المنهج نفسه، توحيد الله وحده وإخلاص العبادة له من غير إشراك ولا وساطة. وكبر بيت يعقوب، فرزق ب12 ابنا، صاروا فيما بعد أصل بني إسرائيل، الأمة التي بعث فيها أنبياء كثر، وذكرت في القرآن الكريم مرات كثيرة. وسيأتي من نسل يعقوب أنبياء كثيرون، موسى وهارون وداود وسليمان وغيرهم ممن سنعيش قصصهم في حلقات قادمة. فكان بيت يعقوب منبع النبوة في بني إسرائيل لقرون طويلة. وكان آل يعقوب أهل رعي وترحال، يرعون الغنم والماشية، ويعيشون حياة بسيطة قوامها العمل والصبر بعيدا عن ترف الحضر. واشتهر يعقوب عليه السلام بصبر عظيم على الابتلاء، وحسن ظن بربه في أشد اللحظات، وهو خلق سيظهر جليا في محنة قادمة مع ابنه يوسف. ولما اقترب أجل يعقوب عليه السلام، جمع حوله أبناءه 12 وسألهم سؤالا خطيرا: أي رب تعبدون من بعدي؟ فأجمع أبناؤه على كلمة واحدة: سنبقى على ملة آبائنا، نعبد الإله الواحد الذي لا شريك له، ونحن له مستسلمون. فاطمأن قلب يعقوب، وعلم أن التوحيد سيبقى في ذريته من بعده. في هذه القصة درس عظيم، أن التوحيد الخالص تربية تنتقل جيلا بعد جيل، من إبراهيم إلى إسحاق إلى يعقوب فبنيه، فحافظوا على الأمانة التي حملها أولهم. ومنها أن رحمة الله تبلغ من يئس من كل سبب، فرزق العجوز العقيم غلاما ثم حفيدا، فلا يقنط من رحمة ربه مهما طال الانتظار. وكان من بين أبناء يعقوب 12 غلام أحبه أبوه حبا خاصا اسمه يوسف، وله مع إخوته قصة عجيبة وصفها القرآن بأحسن القصص. في الحلقة القادمة من قصص الأنبياء نعيش قصة يوسف عليه السلام، الرؤيا والجبة ومحنة السجن وخزائن مصر. تابعونا لكل جديد، والسلام عليكم.